اني ديت صحاباتي باش نريبوندي على لي كيسيون تاعكم اللي راهم يتعاودوا بزاف. لا كيسيون الاولى راها تعاود لي كل يوم، اسكو مايا راهم مفتوحين الحدود؟ وي، الحدود الجويه فقط، البريه مغلوقه. الحدود الجويه مع تونس مفتوحه، عندنا دو فول بار سيمين. الفول الاولاني سي مع تونيزير فوالا، عندنا الفول دوزيام مع اير الجيري. الفول تاع اير الجيري من قسنطينه ماشي من العاصمه، باغ كونطخ الفول تاع تونيزير من العاصمه صح. حبيت نقول لكم على باش تخرجوا من الجزائر واش لازمكم ان تيست بي سي ار يكون نيجاتيف فوالا، يكون نيجاتيف. وكي تلحقوا لتونس جوزوا لي سيجور تاعكم في لو روتور تعاودوا ديروا ان تيست بي سي ار، وكي تلحقوا لايغوبور تاع الجزائر يديروا لكم ان تيست اونتيجينيك رابيد فيت في تفروها فوالا. كونسيرنون لي بري تاع لي زوتيل، انا لي بري تاع لي باك عندنا البيي بلوس الباك واش فيه بيي اوتيل ترانسفير سي من لايغوبور لوتيل ومن لوتيل لايغوبور في لو روتور. دونك الالي والروتور تاعكم ترانسفير يستناكم يديكم لوتيل تكملوا لي سيجور يعاود يرجعكم لايغوبور فوالا. دونك لي بري سي ا بارتير دو 10 ملايين ونص حتى 10 ملايين ونص حتى ل 15 مليون سا ديبون بوتيتر اكثر. انا نعطيكم ابوبري فوالا. نتوما باش تعرفوا لي بري تاع لوتيل اللي راكم حابين تروحوا لو بلوتو كونتاكتيو لو غران فار هنايا يعطيكم البري تاع اي اوتيل راكم حابين تروحوا له. باش تشرو بيي وحده سي با بوسيبل، باش تشرو لو باك سي بوسيبل. لو باك اوتيل يعني بلوس ترانسفير بلوس لو بيي دافيون فوالا. لي بري دونك اونتر 10 ملايين و 15 مليون. لي تيست بي سي ار كيما قلت لكم في الالي وفي الروتور، وكي تلحقوا لايغوبور تاع الجزائر يزيدوا يديروا لكم تيست اونتيجينيك. Généralement les packs مع تونسيه. et concernant les autres destinations لما يسقسيوني دبي ولا لا تركي وي كاين لي فول تركيش، كاين لي فول مع الامارات يعني لدبي كاين اوسي. مي البروبليم في الروتور ماشي كونفيرمي. حنا الجزائر ما مدتش لوتوريزاسيون لي كومباني كامل باش يديروا لي روتور تاعهم كيما يحبوا. دونك سا ديبون دي فوا تعطيهم لاغريمون باش ماشي لاغريمون كيفاش يقولوا، دي فوا تقبل لهم الروتور دي فوا لا. دونك سا ديبون دي فوا الناس يروحوا بدي يحصلوا شهرين. اللي عنده دراهم وقادر يعيش في هذيك البلاد يعيش، اللي ما عندوش راحت عليه فوالا. دونك كاين دي جون نعرفهم راحوا لدي بيي راهم بلوكي 2 موا 3 موا. دونك سا ديبون بصح تونس ما تبلوكاوش فيها جونغ سي اوفيسيال باسكو شاك لوندي كاين فول تونيزير وكاين تاع الجيري تاني نسيت وقتاش النهار مي كاين شاك سيمين